العراقيين هم لهم راي بالكذب، خلينا نشوف ايش قالوا. معاذ الله، معاذ الله اخي، شنو يكذبون السياسيين؟ ليش يكذبون؟ ناس معروفين تحت شعار نأسف لخدمتكم نعمل لإزعاجكم، هذا شعارهم، والمواطن مرتاح، الزبايل، الشغلات الحلوة بالبلد، ليش يكذبون؟ بس انا يعني هسه براينا عندنا اقتراح شوي للشعب انه نجمع لهم على الف الف. ثم اللي يقول يكذب السياسي. يشترون فد نووي، C4، ذني شغلات مرتبه، مو تونا يطلعون يفترون. ليش خطيه؟ ظالين صبات، سيارات مصفحه، المصفحه ثقيله، حارة الظهريات، يفترون براحتهم، ينزلون الجام، كل واحد حاط له جنسيتين ومرتاحين متونسين، مو بحال احد لغف. يعني عضو البرلمان راتبه 40 مليون والموظف راتبه 400 الف، شنو الفرق؟ منو الاحسن؟ يعني اكيد الموظف. 400 الف ل 40 مليون، واحد يحسبها نظريا، يعني هي نظرية حسابيه صحيحه، منو يشتغل اكثر؟ قابل الموظف يشتغل اكثر؟ لا طبعا، عضو البرلمان قاعد ولابس قاط الصبح، حاط ريحه، الريحة بيش؟ كلها بحساب هاي. فلا لا، ما حد يبوق والسياسيين ما حد يكذب. ليش يكذبون اصلا؟ هم ما يقدر، هم يقول لك احنا ناس ما احنا ناس قاعد يقول لك انا ليش يعني واحد يكذب؟ واحد يصارع نفسه، مصارح الشعب ومناع الشعب، وشعب خير، مرتاحين، كنا مرتاحين، نفط اكو، مي اكو، كهرباء خير من الله. الكهرباء شو يسوي بها؟ الكهرباء تنتل، شو يسوي بها المواطن؟ واحد يجيب موت النفسي. مي شو يسوي؟ مي ملوث دائما، يسوي شغلات بالكلية والتهاب مجاري. ليش واحد يسوي ذني الشغلات النفسي؟ يبطلوهن، شو يسوي بهن؟ ذني شغلات زايده، بطر من الشعب هذا يطلب هاي الشغلات. شعب متبطر والشعب فايخ ويطلب هاي الشغلات، كهرباء، مي، شنو هاي الشغلات هاي؟ ما جهاله، ما يريد ديمقراطيه. يا ديمقراطيه، شعب يحب، لانه لو ما يحب ما ينتخبون من ذولي. هي هاي النقطه، كل من حاط له فلوس جوا ايده وجناسي وترتيبات، كل صيف يروح الباريس. احنا عندنا الحبانيه، ايش حالات الحبانيه؟ بالزباله، تريد لك بيت مال اوادم ماكو، متونسين مرتاحين، احنا شعب مرتاح والوطن اهم شيء. وياه يقول لك الوطن، انا ما حد كاتلني غير الوطن وبلد الحضارات، حضارات من الصبح لليل 7000، احنا بلد، احنا اول حضارة بالعالم، وشوي ويبكي. زين ذات تو اول حضارة بالعالم، شو هاي بابل؟ شو بس قاسي وما ادري شنو، اسد بابل صاير يشرون عليه هدوم. يا اول حضارة بالعالم باقوها. احنا بلد، احنا ابتلى ابن سينا على عمره من حكي عربي، طامة الكبرى هاي سووه ناجى العراق، ابتلى على عمره خطيه طلع عراقي. زين ودائما كاتليني سوف نحارب الغرب، نحن يريدون يحاربون الغرب بمسدس 9 طارق، شلون؟ زين احنا هاي الكاميرا هم الغرب صانعيها، الملابس الغرب صانعيها، يعني احنا اذا لو ما الغرب هاي نبقى بس خبز ولبن وللصبح.